صباح الخير أو مساء الخير عليكم أينما كنتم. النهاردة بإذن الله وصفة جديدة لذيذة جميلة. هنعمل بسكوت ناعم أنا بعتبره عضو من أعضاء عائلة السابليه. بصوا سابليه النهاردة ده نوع خاص ومميز جدا، أعتقد أول مرة هتشوفوه على القناة عندي. ده فكرته جديدة وهتعجبكم إن شاء الله وطعمه يجنن، وهنعمله كمان في الخلاط بمنتهى السهولة. مش هطول عليكم، تعالوا نشوف الطريقة ونقول بسم الله. المقادير عبارة عن 125 جرام زبدة طرية، نص كوباية زيت، كوباية من نشا الذرة المنخول، والدقيق هنتكلم عليه أثناء ما احنا بنشتغل، 4 معالق كبار من السكر البودرة، نص معلقة صغيرة من البيكنج باودر، وهنحتاج 3 معالق كبار من كاستر الفانيليا، ورشة الملح دي أساسي في أي مخبوزات أو معجنات، بيضتين بدرجة حرارة الغرفة وفانيليا، وكمان عسل النحل وهو الكينج بتاع الوصفة بتاعت النهاردة. تابعوا معايا للآخر بقى عشان هقول لكم على كل البدائل والملاحظات اللي تعملوها يطلع معاكم البسكوت ده بنتيجة احترافية وطعم فاخر بإذن الله، كل الناس هتعجب بيه. بالنسبة للبيضتين هنحط عليهم الفانيليا والملح في الخلاط، أنا حطيته في طبق بس عشان التصوير، ولازم يكون البيض بدرجة حرارة الغرفة، اعرفوا كده في أي مخبوزات أو معجنات أو كيكس علشان النتيجة تطلع معاكم مظبوطة بإذن الله. وهنضيف عليهم نص كوب الزيت اللي قلنا عليه، ويا ريت الزيت ما يكونش له طعم، يعني يكون زيت عباد شمس أو زيت يعني ملوش نكهة قوية. هنضيف عليهم الكاستر، واللي مش متوفر عنده ممكن يستبدلهم ببودرة الكريم كراميل الجاهز اللي بتتباع في الأكياس. واخر حاجة في المرحلة الاولى هي السكر البودرة، لان احنا عندنا مرحلتين في الخلاط. ركزوا كويس لان ده اللي بيتحط في المرحلة الاولى بس. بنضربه في الخلاط كويس جدا لحد ما كل المكونات تندمج تماما ونلاقي الخليط بقى زي ما يكون سائل، بس مش سائل تقيل، لا سائل خفيف. يعني ما نقعدش نضرب فيه ضرب مبرح، مجرد بس ان وصلنا للقوام ده تمام. دقيقتين 3 في الخلاط كده مش اكتر. ولو اول مرة بتشوفوني اهلا وسهلا، انا مها علي. ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس اللي بيرن عشان ما تفوتكمش وصفاتنا الجامدة اللي جاية بإذن الله. بس كده المرحلة التانية بقى هي إننا هنضيف الزبدة اللي معانا في الخلاط برضو ونضربها. اللي يحب يستبدل الزبدة بمارجرين نباتي مفيش مشكلة، مجرد دقيقتين من الضرب وهنلاقي الزبدة اندمجت مع الخليط اللي معانا وتحول لسائل تقيل بقوام كريمي زي المايونيز. لو تفتكروا احنا عملنا مع بعض قبل كده على القناة السابليه المربى والسابليه المالح، والحمد لله الوصفتين لو اعجاب كبير، فقلت ايه ازود شوية لان انا بموت في السابليهات بصراحة. فضينا السائل في بولة وهنحط عليها معلقتين كبار من عسل النحل. اللي مش متوفر عنده عسل النحل ممكن يستبدله بعسل اسود اللي هو المولاسز، او ممكن يحط عليه عسل تمر، دبس تمر يعني. ويحضرني مقولتي الشهيرة الجيش بيقولك اتصرف، يعني هنتصرف بإذن الله وهنعمل البسكوت ده، وفي كل الحالات هيطلع جميل مادام ماشيين على الخطوات بالظبط. وفي نفس الوقت انا بحاول اقول لكم البدائل لكل المكونات اللي ممكن ما تكونش متوفرة علشان ما تبقاش في حاجة صعبة قدامكم، وإن شاء الله تعملوه بالمتوفر عندكم. قلبت العسل كويس مع الخليط السائل، وبعدين هبدأ في المواد الجافة. أول حاجة بنضيفها هي النشا، وبنضيف البيكنج باودر وكوباية واحدة من الدقيق، طبعا الدقيق منخول والنشا كمان منخول، وهنقلبهم كويس لحد ما نلاقي السائل شرب الدقيق تقريبا وشرب النشا كله. وعلى هذا الأساس هنشوف هنكمل قد إيه بالظبط. بعد ما خلصت تقليب لقيت الخليط عندي لسه سائل وطري، فضفت الكوباية ونص من الدقيق. أنا عارفة المقدار عندي بياخد كوبايتين ونص من الدقيق في الوصفة دي، لكن بالنسبة لكم طبعا أول مرة بتعملوا فيها الوصفة فممكن ما تبقوش عارفين بالظبط، فخلينا نحط رينج من كوبايتين ل3 كوبايات. يعني إيه؟ يعني بنحط كوبايتين ونشوف، وبعدين لقينا محتاج تاني بنزود بالنص كوباية. دايما بنقول على نقطة الدقيق وأنواعه المختلفة، وإنه كل بلد وكل ماركة مختلفة عن التانية. في نوع بيشرب السوائل وفي نوع ما بيشربش. ببدأ ألم الكمية بإيدي عشان تتداخل والزبدة تبدأ تاخد درجة حرارة الإيد. والبسكوتات كلها يا جماعة ما بنعجنش باللم بس عشان ما يعضمش معاكم ويطلع ناشف. كده تمام، القوام بقى طري والجوانتي اتقطع واخر بهدله. وصلنا للقوام متماسك، عجينة طرية وناعمة. وخلي بالكم طبعا لو بتعملوا الكلام ده في فصل الصيف غير لما تعملوه في فصل الشتاء عشان درجة حرارة الجو بتأثر على الزبدة اللي احنا شغالين بيها. هناخد العجينة ونغلفها بكيس بلاستيك أو نحطها في بلاستيك فيلم ونشيلها في التلاجة عشان ترتاح. بنسيبها تقريبا نص ساعة ساعة ونبدأ نشتغل بيها. وكان جالي سؤال قبل كده من أخت سورية إن هي حابة إنها تشتغل الصبح علشان موضوع الضوء والكهرباء والكلام ده، فهل ينفع نسيب العجينة في التلاجة لتاني يوم؟ بصوا مفيش مشكلة خالص، جميع أنواع البسكوتات ممكن نشيل العجينة في التلاجة لتاني يوم
بس بنخرّجها من التلاجة طبعًا قبل ما نشتغل فيها بحوالي نُص ساعة، ده في فصل الشتا، وفي فصل الصيف بنخرّجها قبلها بحوالي 10 دقايق مش أكتر، علشان بس الزبدة تاخد معانا راحتها وتبدأ العجينة تتفرد معانا بسهولة. وكلنا بندعي ربنا سبحانه وتعالى إنه يفرّج كرب أهلنا في سوريا ويزيح هَمّهم يا رب العالمين ويُعِز شأنهم ويجمع شملهم، قولوا آمين. فردنا العجينة بسمك تقريبًا 3 مللي، ما يُفضّلش إن إحنا نفردها أضخم من كده، واستعملت قاعدة الحِلَل والحاجات السخنة السيليكون دي، بس طبعًا نضيفة ومغسولة، عشان أعمل بيها print الشكل الخارجي أو الطباعة اللي على البسكوت، وممكن تستخدموا أي طابعة بسكوت عندكم بأي شكل، مش لازم الشكل ده. هي بصراحة جات في دماغي علشان بتدّيني الإفكت بتاع خلية النحل. ونبدأ نستخدم أي قطاعة عندنا سواء على شكل دايرة أو مربع، أنا حبيت إن هي تبقى دواير صغيرة. أحلى حاجة في البسكوت ده إنه يبقى الحجم اللي بيتحط في البُق على مرة واحدة، ما بيتقطمش ويدوب بقى براحته، والحجم الصغير ده كمان بيخلّي شكله لذيذ كده زي الجاتوه سواريه. في السابليهات والبسكوتات عمومًا باحب أفرد العجينة على ورق زبدة علشان يسهّل معايا إن أنا أطلّع القطع، زي ما أنتم شايفين بازُق بإيد وباطلّع بالإيد التانية، بارصهم في صينية مفروشة بورق الزبدة، ومش لازم على مسافات متباعدة أوي لإن البسكوت ده مش هيفرش إن شاء الله لو مشينا على طريقة التسوية المضبوطة. بادخّله 10 دقايق في التلاجة قبل ما أحطه في فرن مسخّن مسبقًا على درجة حرارة 160، بياخد تقريبًا 10 دقايق من تحت و10 دقايق من فوق، ولو الفرن عندِك ما فيهوش درجة حرارة فحاولي تخلّي درجة الحرارة من متوسطة لهادية، وراقبيه طبعًا كل شوية. أول ما تحسي إنه بدأ يحمر من الأطراف يبقى تفتحي عليه الشواية مجرد بس ياخد لون خفيف من فوق. العجينة اللي بتفضل من التقطيع اللي هي البقايا، في ناس بتغلط إن هي بتقعد تعجن فيها وترجع تفردها تاني، إحنا بنلمها بس ونسيبها ترتاح شوية ونرجع نفردها ونشتغل بيها عادي جدًا. بُصّوا البسكوت لو مش هتحشوه في نفس اليوم اللي اتعمل فيه، بتحطوه في صواني وتغلفوه كويس بأكياس أو ببلاستيك فيلم، المهم تتأكدوا إن هو ما يوصلوش أي هوا. استخدمت عسل النحل في حشو البسكوت، يعني بين كل قطعتين كده عملتهم ساندويتش بالعسل النحل، تحفة يا جماعة، مش قادرة أوصف لكم قد إيه طعمه رائع. حاجة بسيطة من العسل ما نكترش عشان البسكوتين ما يتزحلقوش على بعض، وكمان العسل أصلا بيبقى مسكر. البسكوت ده بقى هتستغربوا جدا إن من غير حشو ولا أي حاجة ريحة البسكوتة نفسها عسل نحل، يعني مزيج بين الرقي في الطعم والفخامة، حاجة يعني very classy، يعني هتعجبكم فعلا أنا متأكدة بإذن الله. عايزة أوريكم كمان قد إيه هو ناعم وبيدوب. ممكن لو مش متوفر عسل النحل تستبدلوا الحشوة بأي نوع من العسل أو المربى. وبالنسبة للتخزين زي أي بسكوت بيتحط في علبة محكمة الغلق. أتمنى إن انتوا تكونوا استمتعتوا بالفيديو والوصفة تكون عجبتكم. هستنى رأيكم وأسئلتكم في التعليقات، ما تنسوش لايك وشير لكل أصحابكم وأحبابكم، وأشوفكم الوصفة الجاية إن شاء الله.